اليو جي سي او اليوزر جنريتد كونتنت. انت اكيد سمعت عن الموضوع وعارف ان في ناس بتكسب منه فلوس كويسه في ان هي تعمل فيديوهات من هذا النوع حتى لو ما عندهاش خبره. طيب يعني ايه اصلا اليو جي سي وازاي الناس بتكسب منه فلوس او ازاي بيوصلوا للعميل او البراند او الشركه اللي يتعاملوا معاها، والاهم من ده ازاي تقدر تعمله من البيت حتى لو مش عايز تصور باستخدام الاي اي. الله ينور عليك، هي دي بقى الاسئله المهمه اللي هنجاوب عليها في الفيديو ده. خليك معايا. السلام عليكم، فيديو جديد بنتكلم فيه عن اليو جي سي مش البرنت اون ديماند على غير العاده. لو فاكر زمان لما كنا بنشتري من امازون او اي موقع اونلاين كنا بندخل على المنتج وبعدين تنزل تحت خالص كده تسكرول لحد الجزء بتاع الريفيوز او المراجعات بتاعت الناس. لما تلاقي المنتج معمول عليه مراجعات كتير والناس رايها كويس بتطمن وترتاح اكتر ان انت تشتري المنتج ده، مع ان المنتج ممكن يبقى ليه مثلا اعلان على الفيسبوك واعلان على التلفزيون وموجود قدامك ومرتبط بصور مشاهير، ولكن انت برضه كنت بتدور على الريفيوز او راي الناس اللي زيك واللي شبهك. من هنا طلع مجال اسمه اليو جي سي وهو اليوزر جنريتد كونتنت. باختصار هو راي الناس بس موجود في فيديو بدل ما هو مكتوب. الموضوع ده نجح لان انت بتحس فيه بمصداقيه عاليه جدا. واحد زيي عمل فيديو طلع بهدومه هدوم البيت وطلع بتصوير عادي جدا بيقول يا جماعه انا اشتريت المنتج الفلاني وفعلا عجبني وكان كويس، وبيقول رايه بمنتهى الصراحه او المفروض ان هو بمنتهى الصراحه. كان قبل الموضوع دوت المشاهير اللي هم الانفلونسرز والناس المشهوره على فيسبوك تيك توك والحاجات دي كانت بتطلع الشركه طبعا تروح لهم تقول لهم خد يا عم دي هديه مجانيه او خد الهديه دي وعليها فلوس كمان وريكومند او رشح المنتج دوت او الخدمه دي للمتابعين بتوعك. فكان طبعا الراجل مشكورا بيقول يا جماعه انا اشتريت كذا كذا او جالي كذا كذا وبيتكلم عنه والحاجات اللي احنا عارفينها دي. ولكن الناس مش دايما كانت بتثق في الموضوع ده لان احنا عارفين ان هو واخد فلوس عشان الموضوع ده فمش لازم يكون كويس. وعلى حسب بقى احترامك للكرياتور دوت او الانفلونسر دوت ومدى صدقه معاك ومصداقيته فهتصدقه وتروح تشتري المنتج. هقول لك المصداقيه الاعلى كانت بتيجي من اليو جي سي ريلز او الفيديوهات المتصوره من ناس طبيعيه، ناس عاديه مش هتستفيد حاجه في ان هي ترشح وتقول رايها الحقيقي في المنتج. واحده واحده الموضوع انتشر واثبت نجاح كبير جدا مع براندات كتير لان الناس او البراندات كانت بتاخد الفيديوهات بتاعت الناس ديت اللي هي ريفيوز المتصوره وتحطها في الاعلان بتاعها على فيسبوك او تنزلها هي على صفحه البراند، فاللي هو تستمونيال قوي كده او شهاده قويه جدا من المستخدمين عندهم ان احنا المنتج بتاعنا حلو وادي راي الناس. واحده واحده الموضوع بدا يتشهر والبراندات بتحتاجه لحد ما ظهر حاجه اسمها جروبات على فيسبوك لليو جي سي كرييتورز، وده باختصار عباره عن مكان الكرييتورز بيتجمعوا فيه والبراندات بتروح تختار او الناس اللي عندها منتجات بتروح تختار الناس دي ان هي تعمل لها فيديو وتاخد مقابل مادي للفيديو ده، بس طبعا بعد ما يجرب المنتج. مع الوقت بدا يبقى فيه مواقع وسيطه بين الاثنين، موقع بيروح للشركات يقول لها انا عندي كرييتورز بيعملوا يو جي سي، وبيروح للناس اللي هم بيصوروا فيديوهات ويو جي سي وكده يقول لهم انا هوصلكم بالبراندات قصاد مقابل مادي، ولكن طبعا عايز تيست منك وعايز اشوف الفيديوهات بتاعتك وكل الكلام ده. كده انت فهمت يعني ايه يو جي سي وعرفت هو طلع ليه وازاي الناس تكسب منه. عاوز اقول لك بقى ان انت تقدر تعمل الفيديوهات دي من البيت من غير ما تصور اصلا وباستخدام الاي اي. كل اللي هتحتاجه هو صوره المنتج واداه محترمه تعمل لك الفيديو، وهنا يجي دور موقع topview.ai. تعالى نشتغل عمل عليه ونعمل فيديو لليو جي سي. لما تفتح الموقع وتنزل تحت كده تلاقي بيقول لك ان هو اشتغل مع براندات تقيله زي دي، وبعدين هتلاقي مثلا الفيديو ده او الصوره دي طبعا دي اي اي كلها مش حقيقيه، كذلك صوره حد ماسك المنتج كل دوت بالاي اي. نطلع فوق وبعدين ندوس ستارت فور فري ونسجل باكونت جوجل. لما تسجل اكونت جديد هتلاقي بيقول لك الادوات اللي موجوده عنده. اول حاجه ان انت تقدر تعمل فيديو دعائي من خلال لينك منتج تحطه له، يعني مثلا لو حطيت لينك لمنتج على امازون او شوبيفاي هيعمل لك هو هيستخرج هو الداتا من اللينك دوت ويعمل لك فيديو من الاول للاخر. الحاجه اللي بعد كده من افاتار او صوره معينه يعمل لك فيديو بيتحرك زي ما انت بتشوف دايما على السوشيال ميديا. الحاجه الثالثه بقى وهي اللي هنتكلم عنها في الفيديو دوت هي ان هو بيعمل لك فيديو تفاعلي لحد مع المنتج بتاعك، فبترفع له صوره الشخص او تكونها وبترفع له صوره المنتج بتاعك وهو بيخلص لك الفيديو بالصوت والصوره بالسكريبت وكل حاجه. تعال نجرب. هندوس على برودكت افاتار. اول حاجه بتعملها ان انت تجيب فلتر من هنا وبعدين تختار ميل علشان تجيب المودلز الرجاله بس، لان يعني كل الموجودين تقريبا مش لابسين قوي. يعني لو عايز اثنيستي معينه او يبقى مثلا ابيض او ميدل ايسترن اللي هو يعني في شرق اوسطي ممكن تختاره من هنا، بس خليها على كله. هنا بتختار الثيم اللي مناسب مع المنتج بتاعك، هل هو عايزه بالنهار ولابس كده مرتاح، ولا حد موجود في البيت، ولا حد جيمر، ولا حد ببدله لو المنتج بتاعك لاكجري شويه. وسيبك من المنتجات اللي هم ماسكينها دي، انت تقدر تغير في كل حاجه. فخلينا مثلا نختار الراجل ده. طبعا لو لاحظت هو جاب لك الصوره من غير المنتج وهنا بيقول لك ابلود برودكت ايمج. طبعا مش هلاقي احلى من ازازه سبيرو سباتس بالتوت عشان نعملها فيديو. بعد ما رفعت صوره المنتج الخطوه الجايه انك تدوس جنريت، وهنا هو بيدمج صوره المنتج مع صوره الشخص ده.
لو بصيت على اليمين هتلاقيه بيولدها لك هنا. طبعا دي صور انا كنت بجرب فيديوهات، وهنا رفعت له وشي عشان يعمل واحد شبهي، الله يسامحه، حاطين على صوره حد جينزي وكده، فالموضوع كان تهزيق شويه. دي صوره الشخص الاصلي. I'm a product avatar. I can hold your product with just one image. You no longer have to spend a lot of time and money searching for real models to showcase your products. طبعا واضح هنا ان هو يعني حركه الشفايف مع الكلام تمام، وان هو ماسك المنتج تمام بعد ما رفعت له الصوره، ودقيقه وزي الفل. احنا بس هنقفل ده نشوف هو خلص الفيديو ولا لا. طيب تعالى نشوف فيديو تاني. I'm a product avatar. I can hold your product with just one image. You no longer have to spend a lot of time and برضو المنتج ثابت وواقعي مع الشخص. تعالى نشوف بقى الفيديو اللي هو عمله. هتلاقي ان صورة المنتج بقت مختلفة شوية وطالعة ضلمة، فاحنا ممكن نحوله للمانيوال مود. والميزة هنا ان هو بيقولك ظبط حجم المنتج بالنسبة لحجم الشخص، فانا هصغره شوية بحيث يبقى واقعي، وبعدين هقول له جنريت. بالمناسبة انت لو دوست هنا تقدر ترفع صورة ليك انت او لحد تاني بدل الشخص الموجود. يعني لو انت عاجبك موديل من دول بس هو مثلا كان ملامحه مش مناسبة مع الناس اللي انت بتستهدفها، فممكن ترفع صورة تانية. طب خلينا نكمل مع دوت وندوس جنريت. الميزة بقى في المانيوال مود ان هو بيولد لك صورتين بدل صورة واحدة. كده عمل لنا صورتين. انا شايف ان التانية ديت مناسبة اكتر. بعد كده هندوس على كرييت افاتار، وهنا بيطلب منك توصف المشهد او توصف الراجل المفروض يعمل ايه مع المنتج بتاعك وهو واقف ازاي وكل الكلام ده. لو مش عارف ما تغيرش اي حاجه، لان هو كده بيحلل الصوره وبيكتب هو البرومبت ده. يعني مثلا البرومبت الموجود بيقول لك ان هو شخص ظاهر في الفيديو وماسك ازازه صودا لونها بنفسجي وبيتكلم بنفس الستايل بتاع التيك توكرز او الانفلونسرز، فسيبه زي ما هو. بعدين تعالى على الفويس اوفر او الصوت وغيره لعربي. طبعا هو اكتر حاجه تبقى دقيقه للانجليش واللغات التانية، بس برضه موجود العربي وبدقه محترمه جدا. عشان تختار العربي هتيجي من على supported language، بعدين تختار العربية، وجرب بقى تسمع الأصوات الموجودة عندك دي. في سمير وفي طارق وفي أحمد. تعال نجرب أحمد. مرحبا بكم في topview.ai، المنصة النهائية لتحرير الفيديو المدعومة بالذكاء الاصطناعي. تعال نجرب سمسم. مرحبا بك في توب فيو، منصة تحرير الفيديو المدعومة ده حاسه كبير شوية. مرحبا بك في توب فيو، منصة بس ده تحس صوته مناسب اكتر. دوس كونفيرم. بعد كده لو دوست كرييت فيديو افاتار هيجنريت هو السكريبت من عنده على الفيديو ده. فخلينا نشوف النتيجه. لما يخلص هتلاقيه بيقول لك بريبيرنج ليب سينك، يعني هو الفيديو خلاص خلص بس بيظبط الشفايف مع الكلام الموجود. طبعا احنا مختارين موديل اسباني اصلا، فاللغه الافتراضيه اللي كانت جايه معاه هي الاسباني. تعال نشوف الفيديو. I'm a product avatar. I can hold your product with just one image. You no longer have to spend a lot of time and money searching for real models to showcase your products. جميل. طبعا هو لسه اسباني زي ما هو، احنا هنغيره دلوقتي. بس الجميل ان المنتج بيتحرك بشكل واقعي معاه، يعني تحس الازازه الليكويد اللي فيها بيتحرك بشكل واقعي. هندوس يوز ماي سكريبت علشان نكتب السكريبت او الكلام اللي احنا عاوزين نقوله. لو مش راضي عن النتيجه بتدوس ريجنريت وهو يعملها من الاول. تعال نغير سكريبت. تعالى نكتب بالعربي: انا سعيد جدا بتجربه المشروب ده، بعدين فاصله مثلا ونكتب سبيرو سباتيس. تقريبا هي كده يعني. بعدين ندوس جنريت. هنا بتسمي الفيديو بتاعك وليكن سبيرو تيست فيديو، الجودة 1080 ومن غير ووتر مارك. بعدين اكسبورت. على بال ما يخلص تعالى اسمعك فيديوهات تانية عملناها. يا مساء العسل، أنا دلوقتي بجرب موقع توب فيو وبسوق لمشروب سبيرو سباتيس. هو قال سبيرو سباتيس صح وتوب فيو الكلام ده، بس حاسه عنده لكنة هندي كده مش حلو. تعال نشوف الواد ده. بس هو بيقول لك ان هو خلص. بصوا، انا جربت حاجات كتير الفتره اللي فاتت، بس اول ما دقت سبيرو سبيس بطعم التوت اتفاجئت حرفيا. الطعم فريش كانك بتاكل توت حقيقي خفيف على القلب. هو ده قال بس السبيرو سباتس غلط، هنحتاج نريجنريت، بس محتاج شويه تشكيل في حته التوت وكام كلمه وهيبقى زي الفل. ماشي يا عم، شكرا. تعالى بقى الفيديو اللي احنا عملناه. أنا سعيد جدا بتجربة المشروب ده سبيرو سباتيس. ماشي الدنيا ماشي، يعني كام تجربه كده الموضوع يبقى ايه اظبط وطبيعي جدا. طبعا بتدوس داونلود وبتستخدم بقى الفيديو دوت ان انت تسلمه للبراند اللي انت متفق معاها لو هم موافقين طبعا على النوع دوت من اليو جي سي، او بتسوق بيه المنتج بتاعك او بتنزل بيه ريلز على الانستجرام بتاعك او البراند بتاعك، يعني كنوع من التسويق او الكونتنت كرييشن المختلف. موقع توب فيو موقع محترم جدا، هتلاقي ناس كتير شرحاه. هو اي نعم موقع مدفوع، ولكن في حاجات مجانيه تقدر تستخدمها طبعا بالتوكنز اللي بيديها لك، بس عشان تستخدم كل الفيتشرز وانت مرتاح وكل الموديلز لازم تشترك فيه. لو قررت تشترك فدي البلانز الموجوده عندهم. البلان الستارتر هتدفع فيها تقريبا $15 وبتديك 600 كريدت تتشقلب بيهم وتعمل فيديوهات زي ما انت عاوز، طبعا من غير ووتر مارك، ومشاريعك هتفضل موجوده في الاكونت بتاعك.
بس كده يا سيدي، حاول تفهم موضوع اليو جي سي، في ناس بتعمل منه فلوس كويسه، وما تنساش تجرب توب فيو مجانا، ولو عجبك ادفع فيه فلوس. سلام عليكم.